بتعرف يا جو، منيح اللي اخترت هذا المطعم. ايه لأني كتير بسمع عن أكلاته طيبة كتير، وخاصة اللحمة بالعجين والحلو عنده شي بجنن. ايه يا لبنى، أنا اللي بعرف، حتى اسمه مميز. شايفة؟ اسمه مطعم المحبة. طيب هلا قولي لي شو حابة تطلبي؟ شو بحب اطلب؟ شو طيب okay، هلا خلينا ننده للمتر بعدين بنقرر شو بدنا نطلب. يا جرسون، جرسون. يه ليلاس، لك انت شو عم تعملي هون؟ والله يا جو ما عم يوفي معي شغل الإذاعة لوحده، فقررت اشتغل هون بالمطعم بشكل جزئي ك waitress. ايه الله يوفقك. دخلك ليلاس، قد الساعة؟ ب$200. لك شو هو اللي ب$200 يا ليلاس؟ الساعة اللي معي اشتريتها ب$200. عفوا حبيبتي، ما عم يسألك عن الساعة اللي بإيدك، عم يسألك عن الوقت. الوقت من ذهب. لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. طيب يا لبنى شو بدك تطلبي؟ وشو رأيك نبلش اللحمة بالعجين؟ ايه تكرم عينك. ليلاس قالوا لنا انه عندكم لحمة بعجين. طيب مزبوط. طيب جيبي لنا لحمة بعجين. بس لسه ما عجناهن. بعد إذنك حبيبتي، عندكم صفوف؟ ايه. طيب جيبي لنا صفوف. بس لسه ما صفيناهن. طيب عندك هريسة؟ ايه. طيب جيبي لنا هريسة. بس لسه ما هرسناهن. عندكم نمورة؟ ايه. طيب جيبي لنا نمورة. بس لسه ما نمرناهن. يا ليلاس شو بدي اعمل فيك؟ اتركي حصة.